السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا، أهلا وسهلا بكم أخواتي عزيزاتي في سلسلة مشتريات ما قبل رمضان. هي مشتريات عادية بغيت برك نشاركها معكم، وشكرا لكم قبل ما نبدا على دعمكم وعلى تعليقاتكم الزينة وعلى متابعتكم. إن شاء الله تزيد عائلتنا تكبر أكثر وأكثر، وإن شاء الله نشاركوا فيها كل ما هو مفيد. كما قلت لكم سابقا، راني فقط المشتريات الشهرية قسمتها على مرتين، شريتها ووريتكم المشتريات الأولى، وهذه بقية الحوايج اللي كانوا خاصيني جبتهم لكم مع الأسعار. إن شاء الله نفيدكم بهم قبل رمضان، بقالنا واحد اليوم ولا يومين وانا نصوموا إن شاء الله. كما راكم تشوفوا كاين مواد غذائية، شريت مواد غذائية نحتاجها ومواد تنظيف اللي راح نحتاجها اكيد طيلة الشهر الفضيل. يعني على بالكم باللي يزيد فيه الشقا ويزيد فيه الزيوتات والدنيا الحاصل. هذه هي المشتريات البسيطة. شريت sachet نتاع صابون تيست، وشريت هذا Aigle تاع اليدين ب15500. شريت سيدو هذا نحتاجو في الطراشين وغيرها، نحي les taches ب17000. شريت هاد الباخرة ب22000، مانيش عارفة نفسها العملاق ولا الأسامي تختلف، ما زال ما جربتوش، كي نجربو نقول لكم. شريت سيدو ب30، سيدهم ب30000. شريت فورس اكسبريس 36000، هذا مبيد الحشرات، بدينا مع الدبان، شريته ب11500. شريت تيست ب16000، وشريت هاد les lingettes ب11500. زيد واش شريت ثاني، شريت هاد les sacs poubelle، بدلت اللون، كرهت من اللون الكحل، شريت هاد المرة في الاصفر ب11400 فراك. زيد واش شريت العدس نستهلكو انا هاد يومين قبل رمضان، 32000 الكيلو العدس العادي، وهذا الاحمر ب28000. نستهلك، لكن نبغي حاجة واحد منهم نطيبو خلاص، ما عنديش فيه اشكالية. شريت الورقة نتاع لاتاي ب100000 كيما موالفين كل شهر. شريت تويسكو هادي ب17000 وشريت هذيك 10 كيلو نتاع السكر 95000. شريت بعض الحوايج البسيطة كيما هادي la vanille نحتاجها اكيد في الحلويات، نحتاج les cure-dents هادو بالك كاش ملفوفات ولا نحط مع الطابله. مهم شريت بيكربونات نحتاجهم. شريت وحده flan وسخن الحال، درنا ايامات واحد السخانه، قلت نسيي به واحد les moules شريتهم. شريت ثلاثة نتاع يا الله يا الله يا الله thon بالزيت. شريت الخميره تاع الكاطو نحتاجها. شريت بتيلا، شريت كما راكم تشوفوا ال plat تاع البيض اللي حلفت ماني شريته حتى ننقص السعر تاعو، هو نقص 2000 ولا الحبة بدل 3500. شريت بلاطو نحتاجو اكيد، عينا مقاطعين و finalement الاسعار ما هبطت ما والو، لا رقابه لا غيره. شريت الزيتون هذا، فضلت اني نشريه، وكانت واحد السيدة نصحتني قالت لي اشري بالميزان احسن ليك، وفعلا كنت راح نشري البيدون هذاك، بصح كي جيت نشوف بالميزان لقيته احسن. شريت لك حل هذا، شريت منه 10000 للتزيين وغيرها. شريت الاجبان، شريت شاف هذا نستعملو في les sauces و les soupes وغيرها، شريتو. شريت هذا إدام، كل واحد كيفاش، واحد 21، واحد 31، واحد 29 على حساب الوزن تاعهم. شريت شيدار شريت ميزان ب37000 واقيلا ولا 35000، ايوا. والشاف هذاك ب26000. شريت مارغرين صول وفرد وسكر. المهم هاد الاجبان كل راح نديرهم في هاد العلبة. انا l'astuce اللي نستعملها انه هاد الاجبان نخلطهم، نرابيهم ونخلطهم مع بعض ونستعملهم في الاطباق، واحد يتغلب على الثاني، يعطوني مذاق رائع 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 في النهاية. كما راكم تشوفوا راني حطيتهم هنا، من بعد نعاود نرحيهم ونديرهم ونخلي برك هذا نتاع الشاف. الشيدر هذاك شريته هو 70000 يدير الكيلو، 70000 الكيلو. المهم. قصدي شريت 70,000، هذاك ال morceau اللي شريته ب70,000. هاد حطيت لازم اي حاجة تشريها مباشرة تعاودي تلميها. الزيتون درتو في هذا ال porte-manger ودرت له شوية ماء وشوية ملح باش نقص الملوحيه، ضقتو لاخاطر مالح ياسر. الكحل كيف كيف، وهذوك الصوالح نتاع الكاطو درتهم في العلبة نتاع الكاطو. نجو لهاد الميعنات، والله ما كنتش معوله نشري عام السنة، قلت ماني شاريه حتى حاجة، اللي عندي كفيني وزيد بزيادة ما نحتاج حاجة اللي نشريها. وصدفه تصادفت مع هاد السيد، والله لصق فيا لصقا، وشري عليا شري عليا، زين النية زين النيه، وانا نقول له والله ما عندي دراهم، مانيش رافده معايا دراهم. قال لي هاتي اللي عندك، قلت له والله عندي 200,000، قال لي هاتيها وزين النيه. ديت عليه هادو، فيه زوج طيصان تاع، هو من بلاد قبايل، زوج طيصان تاع الحليب ولا اللبن، وهاد الغرفيات ولا les bols 5، والقدرة هذيك قال لي هو solide، حطها في الارض وقف عليها، قال لي solide يطيبوا فيها، بصح انا ما نريسكيش نطيب فيها، نخليها للتقديم. عندي قدرتي نتاع الطين مالفا نطيب فيها نقدم فيها. وزيد جا معاهم صحن كبير، صحن كبير، هذا هو هذا الطبسي الكبير. هذه هي القدرة، والله ما عرفت، مانيش عارفة، الناس اللي مجربينها يخلوا لي في التعليقات est-ce que نريسكي نحطها فوق النار. انا حقيقة مانيش راح نريسكي، راح نخليها للتقديم. طيب وحدة ثانية تاعي نتاع الطين اللي موالفتها، هاكم تشوفوا مازال بغى برسم، بصح قلت خليني نشاركهم معاكم. وشريت قدرة نتاع الطين كبيرة باش نطيب فيها اللحوم والدجاج وكذا ب140,000، هنا صناعة محلية ما نستغناش عليها. وزيد هادو شريت هادو ستة نتاع ال flan، راهم دايرين حاله من عام ماضي، كانوا باينين حبات حبات، بصح السنة راهم غزاو السوق. شريت ليا وشريت لاختي ستة، راح نجرب فيهم ال flan بال caramel ونشوف ونرد لكم الخبر est-ce que ملاح ولا ما مش ملاح. هادو هما المشتريات البسيطة اللي شريتهم، كملت بهم التوجاد. وشريت هذا تاني، هذا قبل ما ننسى، هذا من البلاستيك، نهار شفتو كحل ما عجبنيش، ومن بعد فهمت المغزى انه كي ديري البيض تغليه وتقشريه وتحطيه من الداخل يبان لك شكل البطريق. رائعين، عجبني الشكل تاعهم، وليت عجبني الشكل تاعهم، ان شاء الله راح نستعملهم. هذوك ما الحوايج اللي شريتهم في هذا رمضان، والثلاجة فارغة، مازال الخضر راهي في السماء واللحوم كذلك، يعني الله المستعان على كل حال، الواحد يصبر وخلاص. نتمنى انه هذا الفيديو جاء في وقته، ودمتم سالمين، نلتقي في اول ايام رمضان ان شاء الله. مع السلامة.